السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. وانتم اخوتي، حنا رجعنا لكم بواحد الوصفة جديدة اخوتي، وصفه ديال la glace. بزاف ديال الدراري اخوتي وريتهم كيديروا يصاوبوه وما طلع لهمش، وبغيت ندير لكم هذا الفيديو باش تشوفوا الطريقة كيفاش كيتصاوب. طريقه سهلة اخوتي بمكونات بسيطه، وراه ما تبرد مع راسك في هذا الصيف، راكم عارفين اخوتي، وكيجي بحال داك la glace ديال الحانوت فوتوكوبي نيشان. اول حاجة اخوتي كنحتاجوا للطراب، الا عندك الطراب يدك، ما عندكش غادي تصاوب غير بالطراب اليدوي. عندنا هنايا كاس ديال الحليب اخوتي، وعندنا هاد ال glace، هذا glace idéal ديال ال fraise ولا الدنكه اللي بغيتي نتايا اخوتي. وتحية للمغرب الفاسي من هذا المنبر اخوتي. وعندنا هنا هذا ال moule، هذا ال moule كاين المدور، كاين الكبير، كاين الصغير، شوف نتايا شنو بغيتي. وهذا الشكلاط باش كنزوقوه هو هاد العقيق ديال الحلوة اخوتي. خليكم معنا اخوتي باش تشوفوا كي كنديروا نصاوبوا هادشي، راه ساهل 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 بزاف كاع. وبيس لكم اخوتي، خليكم معنا. يلا اخوتي خليكم معنا باش تشوفوا الوصفة كي كنديروا نصاوبوها اخوتي. اول حاجة كنفتحوا كيف ما كتشوفوا اخوتي، كنديروا الحليب، كنديروا كاس كبير ديال الحليب. غير هو هاد ال glace خص يكون بارد، ديروه في الثلاجة، والحليب حتى هو خص يكون بارد باش كيطلع لك، حيت الا ما بردش ما غاديش يطلع اخوتي. كدير كاس كبير، وانتم اخوتي كنديروا كاس كبير. بالنسبة للسكر ما كدير فيه لا سكر لا والو، حيت هاد ال glace كيكون فيه كلشي ديالو. كتبدا على بركة الله، كتبدا كطرب هادشي هذا. الطراب يصوبو غير بيديه، يمكن له يصوبو غير بيديه، بداك الطراب ديال اليد اخوتي، ولا بالمعلقه ولا راه كيطلع. غير المهم السكر كما كتشوفوا دابا اخوتي راه وجد. انا غادي نكملو ان شاء الله وغادي تشوفوا الطريقة اللي مراد. هانتوما اخوتي دابا من بعد ما سالينا التطراب غادي نوريكم الطريقة باش تعرفوا بان صافي راه وجد. هانتوما اخوتي كدير معلقه وكديرها، خصو ما يهبطش. صافي دابا هكا راه وجد اخوتي، غادي نديروه في ال moule. هانتوما خليكم معنا اخوتي غادي تشوفوا الطريقة باش غادي نديروه في ال moule. هانتوما اخوتي كيف ما كتشوفوا باش يبان لكم مزيان داكشي. كنتمنى منكم اخوتي تجربوه وتردوا عليا في commentaire تقولوا لي داكشي كي داير. ومازال كاين واحد ال glace واحد اخر عاوتاني ما كرهتش عاوتاني الا عجبكم هذا تخليو لي commentaire اخوتي نوجدو لكم وتشوفوه كي داير. صراحة الله انا ما كنوجدش، راه غير كنقلب من موالين الدار. كيف ما كتشوفوا اخوتي كتستفوا في بلاصتو مزيان بحال هكا، كيشد بلاصتو هكا اخوتي. انا هاد ال moule خديتو على حساب ورده، كيعجبني هكا كيجي على الشكل ديال الورده كيجي زوين. نتوما عاوتاني على الشكل اللي بغيتو، بغيتي مدور راه كيتباع ال moule مدور اللي بغيتي اخوتي. هانتوما اخوتي كيف ما كتشوفوا كتستف ديما هكا، انت كتدفع بحال اللي كنقولوا كتملس كتقاد هادشي هذا خصو يجي مقاد باش الشكل ديالو كيجي مزيان. دابا خوتي من بعد ما قديناه، من بعد ما حطيناه في بلاصتو، غادي نهزوه غادي ندخلوه للثلاجه، غادي يبرد واحد شوية وغادي نصوبو الشكلاط باش غادي نزوقو له الوجه ديالو. خليكم معنا خوتي باش تشوفوا عاوتاني الطريقة الاخرى. هانتوما خوتي كيف ما كتشوفوا دابا درنا هنايا الشكلاط اللي غادي نزوقوه به، درنا 5 ديال الشكلاطات درناهم في هاد الزلافه. باش كديرهم كدير معاهم شي شوية ديال الزيت، واحد القطيره اخوتي ديال الزيت باش ما كيتعجلكش. صافي هانتوما شفتوا قطيره ديال الزيت اخوتي. كتهز الزلافه وكتحطها هنايا في وسط الماء، الماء سخون وهي البوطه شاعله عليه وكتسناه كيذوب. من بعد ما كيذوب كدير شوكه ولا شوف انت باش بغيتي تزوق وكتزوق بها، دير الخطيطات ولا حتى هي. نتوما تشوفوا اخوتي كي غادي نديرو لها ان شاء الله. وانتم كيف ما كتشوفوا البوطايه شاعله، الشكيليطات هما كيذوبوا كيف ما كتشوفوا اخوتي. دابا هو تقاد. واحد الحاجة واحدة اخرى بغيت نقول لكم اخوتي، نسيت قبيلات، راه ماشي ضروري يكون عندك هذا ال moule هذا، راه تقدر ديرو غير في بواطه ديال البلاستيك ولا ديال la glace ولا كيف ما بغات تكون. كاين اللي كيبغي يصوبو على شكل العويدات، كديرو في الكيس انت هو كيطلع بحال هكا كيف ما بغيتي انت. غير انا كيعجبني نصوبو في هذه، صوبت لكم بهذا الشكل هذا اخوتي. انت يعني اللي بغى، هي اللي بغى يدير بواطه، بغيتي دير كيسان اللي بغيتي اخوتي، كطرب كما وريتكم، وديك الساعات كتخويه في الكيسان ولا في boîte ولا اللي بغيتي. دابا اخوتي غادي ندخلو للثلاجه وغادي نوجدوا له الشكلاط باش نزوقوا له الوجه ديالو. كيف ما كتشوف هذا هو الشكل ديالو اخوتي، هكا كيجي. كيف ما كتشوفوا اخوتي دابا راني خرجتو، حيدت داك ال moule درتو في الطبسيل. هانتوما شوفوا اخوتي كي كيجي داكشي. دابا غادي نزوقوه في الشكلاط. المهم داكشي راكم عارفين اخوتي، زواقه وصافي كيف ما جات. نتوما اخوتي المهم تخربيقات هكا وصافي، كتخربق هادشي هذا وصافي. كما كتشوفوا كيبان داكشي راه فيه الشكلاط وصافي، هذا هو اللي كاين. من بعد كتقبض العقيقات هكا، الله الله، كتشد العقيقات بحال هكا وكتزلعهم، تحطهم على الشكلاط بحال هكا هكا هكا، كتزلع عقيقات وصافي. المهم داكشي كيتزوق. هاد العقيق وهاد الشكلاط بغيتي ديرو ديرو، ما بغيتيش كاع ما ديروش ماشي مشكل. نشوف نتايا بغيتي تزوق زوق، بغيتي ما تزوقش ما تزوقش. باش كتسالي هادشي كتولي تردو للثلاجة، ديرو في ال congélateur ولا في الفريغو ولا اللي عندك، باش كيرجع يشد راسو مزيان. ومن بعد راه بالراحة. كما كتشوفوا اخوتي هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى هادشي يعجبكم اخوتي. كما كتشوفوا دابا اجيو تشوفوا معايا اخوتي الطريقة باش غادي نقطعوا فتي بزاف. والله اخوتي ما كرهتكم تذوقوا منه بالله، حق الله العظيم واعر واعر. خليكم معايا انتم اخوتي. الله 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 الله، شوف اخوتي الانتعاش حلو والله الا بنين. الله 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 الله. يلا اخوتي ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، ان شاء الله تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. بيس لكم اخوتي، كنبغيكم كاملين، خليكم ديما على القرص ان شاء الله. دابا ديما جديد. شوف.